حلف تتحدث لي عن إعادة إعمار؟ قال لك الرجل قبل أن تتحدث عن الإعمار يجب أن أن توقف الحرب، توقف القصف. تسمع مني؟ تفضل. اسمع مني هالكلمتين. أول شيء خليني أرد على جملة قايلة، عم بيقول ملوك السعودية يتوارثوا كره اليمنيين من الجد للابن للحفيد. طيب أنا بدي أقول له يا ريت ملوك السعودية تكرهنا بلبنان وتعطينا النفط اللي عم ياخذوه باليمن ببلاش، والمدارس يلي عم يدرسوا اولادهم فيها ببلاش، والجامعات والمستشفيات يلي نص الشعب اليمني لمعلوماتك وبما فيهم الحوثي من الذي ولد بمستشفى بنيته السعوديه. طيب من مال السعودي. من الذي خرب الموانئ اليمنيه وسيطر عليها؟ ميناء يمني واحد قادر ان يساعد اليمن باكمله. خليك محضر خير يا دكتور. كيف محضر خير؟ عم بسألك. خليني لك شيء. تفضل. اليمن لولا وقفة السعودية والإمارات معه والله أنه ما فيه شيء حتى تشوفوا على الخريطة. يا أخي لا يوقفوا معنا. اليمن يلي عم بيقول لك تركوا بعض المحافظات وذهبوا السعوديين والإماراتيين إلى المهرة وغيرها وبدأوا ينشغلون فيها. تعال خبرك ليش موجودين هناك. بعض المناطق يلي ما وصلها الحوثي وصلها لاجئين هربانين من الحوثي، قامت السعودية بتأمين مساكن لهم وجامعات لهم ومدارس لهم، لأنه مشروع السعودية يقول التالي في اليمن، وهذا كلام رسمي: علينا أن نساعد الشعب اليمني على التعلم كي لا ينجر خلف السلاح ويعمل مع الميليشيات المسلحة. ليترك السلاح علينا أن نؤمن له الكتاب. هيدي هي رسالة الملك سلمان وولي عهده والسفير محمد آل جابر في اليمن. طيب. هيدا يلي عم يشتغل؟ لا، يلي عم نقوله هو الصحيح. الشعب اليمني يتم تعليمه. طبعا هيدي أرض يمنية، اليمني يشارك في تحريرها. شو بجيب من الصومال أنا مقاتلين يحرروا له إياها؟ طيب. ما اجى العرب عم بيساعدوك. طيب. بس أنت كيمني بدل ما تقعد بلندن وبمانشستر وبباريس، تعال يا حبيبي حرر أرضك، اشتغل على أرضك، عمر أرضك. السعودي عم يشتغل، في مهندسين سعوديين فعلا يعرضون أنفسهم للخطر موجودين داخل اليمن يعملون على بناء اليمن. طبعا هي المدارس والجامعات بكرة بعد الحرب السعودية بتحطها على كتافها وبتاخدها معها، لأنه مش للشعب اليمني، مش تركيته كله. هذه اللي انت سميتها ميليشيات هي قوات ثورية، مثل ما كنا نأيد بسوريا الجيش الحر بدنا نأيدها. هيدي عم تحمي بعض المناطق يلي عم يلجأ عليها مئات الآلاف من اليمنيين. هؤلاء يعملون لخدمة اليمن وليس لخدمة أي مشروع داخل اليمن. بل هم يحاربون مشروع إيران وميليشياتها في اليمن. يلي بده يهرب من الحقيقة فالحقيقة واضحة. يلي بيعرف شو صار بالعراق وبلبنان وبسوريا ما بيتخلى عن اليمن. مين اللي سلمها؟ ما حدا سلمها. مين اللي سلم العراق؟ نحن بلبنان. اللي سلم لبنان؟ أنا بقول لك بس دقيقة. لا بدي أسألك. نحن بلبنان سلمنا لبنان بإيدنا. بدي أسألك. أول شيء وسريعا، مين سلم هالدول كلها؟ أنا لبناني بقول لك جماعتنا نحن اللي سلمت، مش السعودية. جماعتنا نحن 14 آذار إذا بدك. ليش ما عملتوا أذرع ليش ما عملت السعودية ذراع عسكري في لبنان مثل ما عملت إيران بحزب الله؟ ليش استثمرت بالشيشة؟ لأنه نحن لا نستثمر بالسلاح يا رجل. ليش استثمرت بالشيشة وبهيفا وبالهز يا وز وما استثمرت بشيء يدافع عن لبنان؟ وليش استثمرت بالمراقص والملاهي؟ هذا هو السؤال. لما بنستثمر بالسلاح بتقولوا ميليشيات. هلا بعدك قايلها قلت الإمارات عملت ميليشيات باليمن. لو استثمرنا بالسلاح بلبنان قلت لي عملت ميليشيات. لما ذهبت للقانون الدولي الذي يمنع تشكيل هذه الميليشيات ودعمها وقالت بأنها لا تريد حربا، وإذا كان حزب الله يملك السلاح وسيطر على لبنان بقوة السلاح بحجة مقاومة إسرائيل، فهيدي مش مشكلتها للسعودية. ما بتيجي بتشكل أنا أقول لك شيء بصراحة. السعودية والإمارات سينتصران في اليمن وسيستعيدان الشرعية، والحوثي كما إيران اليوم معزولة وأصبحت العقوبات تلاحقها والمؤتمرات الدولية التي تتحضر لتحركات ضدها بوارسو وغيرها بدأت كلها بدعم من السعودية واليوم طبعا حلفاء. إذا قلنا السعودية يعني الإمارات واحد دولتين، بس هيدول شعب واحد في دولتين. خليني لك شغله كثير مهمه. محمد بن زايد ومحمد بن سلمان لن يتخلوا عن اليمن حتى يستعيد عافيته ويتحرر بالكامل. اشكرك جزيل الشكر. مشاهدينا الكرام، لم يبقى لنا الا نشكر ضيفينا اسعد الشرعي وجري ماهر. نلتقي مساء الثلاثاء المقبل، فحتى ذلك الحين وفيصل القاسم يحييكم من الدوحة.